أهلا بكم مجددا. منيرة فتاة ثلاثينية سقطت في بئر قبل عدة أيام في قرية أم الدوم. جهة عدة تشارك في محاولة الوصول إلى الفتاة المحاصرة داخل البئر، ولكن حتى الآن دون جدوى. نواف القثامي والتفاصيل. في هذه البئر سقطت منيرة، وسقطت معها أفراح أسرتها بقرب تعيينها مدرسة في قرية أم الدوم شمال الطائف. منيرة المتزوجة من ابن عمها كانت في نزهة برية مع أخوات زوجها بالقرب من منزلهم في صحراء أم الدوم قبل أن تسقط بشكل مفاجئ في بئر قديمة. ومش أنه قالتنا بنجي هنا وتقدمت قدامهم حوالي خطوتين وقالتنا بنقعد يا بنات هنا وقال نطيب ولها قدامهن، ومن الحين وطت رجلها وجت تقعد وهو يخافش بها. 6 أيام ومنيرة على عمق 50 مترا تحتضنها البئر وسط تأكيدات أمنية بوفاتها. وجدنا بعض الشعيرات اللي أثبت من خلال التحليل المخبري بأنها شعيرات بشرية. تم الاستعانة كذلك بالكلاب البوليسية من فرقتي الدمام أم الرياض وجدة. كل هذه المعطيات رفعت نسبة يعني توقع أن المرحومة في البير. تشارك جهات عدة في محاولة الوصول إلى الفتاة المحاصرة داخل الأرض وسط تذمر أسري حيال بطء العمل. عمليات الحفر اللي بدأت واستمرت في عملية بحفر بير ارتوازي موازي للبير الأساسي اللي واقع بمساحة كبيرة حوالي تزيد عن المتر قطر البئر. هذه كلها يحتاج إلى وقت كبير. زوج منيرة هو أكثر المصدومين من سقوطها، حيث لم ينسى عباراتها الأخيرة. آخر مكالمة كانت بيني وبينها بعد ما انتهيت من الدوام على الساعة 1:15 كذا. كلمتها وقلت لها والله، قالت لي أنا كنت أتمنى أنك تكون عندنا في الجو اللي هو حلو، وقلت إن شاء الله أنا طالع لكم يوم الربوع لأن أنا في دورة في الرياض. ويشهد موقع البئر التي سقطت فيها منيرة توافد عدد من أبناء أعمامها في قرية أم الدوم، والتي يشكل الحزن فيها اليوم خبرا رئيسيا لعدم انتشال منيرة. خواتها موجودات في البيت وأخوانها موجودين في البيت كلهم، الأسرة كلها في البيت، وإنهم متضايقين من هذا الزمن اللي مكثتها البنت لها 8 أيام. تركت خلفها طفلة في عامها الثاني وأحلاما أسرية في القرية الصغيرة ذات المنازل ال6 والبئر التي ابتلعت منيرة. من أم الدوم شمال الطائف، نواف القثامي، العربية. ونبقى مع نواف القثامي للحديث عن هذه المأساة. بالفعل نواف، أهلا بك. كنت في موقع الحفر، هل هناك أي مؤشرات ولو أمل ضئيل يدل على أمل في انتشال منيرة حية من تحت الأنقاض؟ أهلا محمد ومساء الخير. بالطبع الحديث الآن عن وفاة الفتاة ربما وصل إلى درجة التأكيد. كنت قبل ساعة من الآن في اتصال مع أسرة الفتاة وأخبروني بصدور رائحة كريهة من البئر. هذه الرائحة تدل وبشكل مباشر وأكيد إلى وجود جثة داخل البئر، وهذا من شأنه أن يمحي تأويلات تحدثت عن اختطاف أو اختفاء الفتاة عبر وسائل أخرى. الحالة النفسية لدى أفراد أسرة الفتاة ربما هي المسيطرة على الوضع العام هنالك، خاصة مع بطء العمل في الوصول إلى قاع البئر. 50 مترا هو عمق البئر. الدفاع المدني قام بحفر بئر آخر مجاور للبئر الأصلي الذي سقطت فيه منيرة. حتى الآن وصلت عدد الأمتار التي قام الدفاع المدني بحفرها عبر شركة تقاول معها إلى 26 مترا. هذا جعل أسرة الفتاة تتذمر من أن التأخير قد يضر بنفسيات الأسرة، خاصة وأنهم متضررون فعلا 8 أيام وهم في كل يوم ينتظرون خروج فتاتهم أو ابنتهم من البئر، يريدونها بأي شكل حتى لو كانت ميتة. اليوم كنت في تواصل مع الأسرة، لم يكونوا كان أمس أو قبل عندما كانت لديهم بعض الآمال في وجودها حية. هم اليوم سلموا بأنها متوفية ورفضوا عرضا عبر إحدى الشركات لانتشال الفتاة عن طريق عبوة بلاستيكية لامتصاص الجثة. قالوا أن هذا ربما يساهم في تشوه الجسد الفتاة
منيرة. طبعا الدفاع المدني أرجع عمليات البطء. نعم محمد تسمعني؟ تفضل نواف. محمد، الدفاع المدني أرجع عمليات البطء في حفر البئر إلى خشية أن يكون هناك ردم للبئر الأساسي، خاصة وأن هيئة المساحة الجيولوجية المشاركة أيضا في عمليات الحفر ومحاولات انتشال الفتاة قد قدمت دراسات للدفاع المدني عن طبيعة الأرض والطبقات الصخرية والترابية. يجب فقط أن نشير إلى أن الدفاع المدني متواجد بفرق عديدة وبآليات متعددة، لكن العمل لم يبدأ إلا منذ الثلاثاء، أي بعد يومين من سقوط الفتاة. هذا ما جعل الأمر يبدو صعبا في الغاية. طيب السؤال هنا نواف، لماذا التأخر في بداية عملية الانتشال؟ هناك أسباب منعت الدفاع المدني من المبادرة فورا بمحاولة لانتشال منيرة أو على الأقل إنقاذها؟ نعم محمد، ربما لأن المنطقة التي يقع فيها البئر هي منطقة صحراوية تبتعد تقريبا بحوالي 150 كيلومتر عن الخط السريع، أي خط الرياض الطائف، تبتعد عن الطائف بنحو 200 إلى 250 كيلومترا. فرقة الدفاع المدني المتواجدة في أم الدوم لم تكن لديها الإمكانيات اللازمة لانتشال الفتاة في البداية. سمعت رواية عن رمي حبال في بداية سقوط الفتاة، لكن هذه المحاولة لم تثمر. دعني أشير فقط إلى أن عم الفتاة أشار إلى أن آخر صيحات منيرة كانت دقائق بعد سقوطها في محاولة أو في طلب منها لأخوات زوجها التي كنا بصحبتها في النزهة باللحاق بها، لكن صوتها اختفى بعد ذلك بحسب عم الفتاة، وهو ما جعله ربما يشعر بأن منيرة لن تعود حية. نواف القثامي مراسل العربية، شكرا جزيلا لك.